Mes amours, mes amours. Alors استقهويت وكملت وكلش، بصحتي وبصحتكم. Alors j'ai décidé ندير حلوة الجلجلانيه وهذاك بالطابع تاع السيليكون bien sûr. Donc j'ai préparé كامل واش لازم نسحق. Le beurre ديالي يكون fondu، plus حبه بيض، زوج مغارف كبار مايزينا، زوج مغارف كبار حليب بودره ولا sais pas، نسيت واش يقولوا لها، جلجلان pour la décoration، وعندك زوج مغارف كبار sucre glace، la vanille، وندير مغرف صغيرة تاع هاد الخميره، و plus la farine باش نلايم العجينة et tout. Donc انايا نبدا ان شاء الله، و ميرسي. راح نبدا ن préparer ma recette ونشوفكم على خير. Bye bye.